ازيك يا بروف؟ ازيك يا منى؟ بروفيسور جورج، النهارده الحدوته عندك. حكيتنا النهارده على نوفل، ونوفل ولد شاطر قوي، ذكي، محبوب، بيحب يلعب فيديو جيمز. قعد هو وبابا وعملوا اتفاق. بابا قال له كل يوم بالليل اخليك تلعب فيديو جيم لمدة نص ساعة، بشرط انك تعمل الواجب بتاعك الاول. جميل. اتفقنا، هما الاتنين مبسوطين، هما الاتنين اتفقوا. نوفل فعلا عمل الواجب بتاعه وقال له بابا انا هلعب الفيديو جيم دلوقتي. قال له اوكي، قدامك نص ساعة عشان بعد كده بيد تايم. بابا مشغول بيعمل ايميلات بتاعته. نوفل قاعد يلعب. دي فرصه عظيمه لنوفل. طبعا النص ساعة جرت لساعة. بابا بص قال له ايه ده يا نوفل، ده عدى ساعة وانت لسه بتلعب. قال له بس يا بابا بص، اخر جيم. خلص بس اللعبة دي اخر جيم. بابا مشغول فقال له اوكي جيم ده بس. نوفل بدأ يلعب الجيم ده وبس. بابا رجع للإيميلات بتاعته بعد ساعة إلا ربع كمان. بابا بيرفع راسه لقى نوفل لسه على الجيم بتاعه. قال له ايه ده، احنا مش قلنا خلاص؟ قال له بس اخلص الحتة دي وبس. بابا قال له لا، مفيش الكلام ده، اقفل الجيم دلوقتي. قال له انت ما تخليش استمتع بأي حاجة، وعمري ما لعبت، وعمري ما وقفت جنبي، وعمرك ما ساعدتني. قال له اسمع، اقفل الايباد دلوقتي. قال له لا مش هقفله. راح بابا رايح شادد الفيشة وقفله واخده منه وقال له يلا على السرير بتاعك. قال له انا هشتكي لماما. قال له تقليل ادب، اجري على سريرك. راح نوفل جرى على سريره وراح مرمي عليه ومغطي وشه ومصرخ في باباه وقال له انت مش بتحبني وانا كمان بكرهك. وراح نايم وهو بيعيط. يا حبيبي. وبابا كمان زعلان اكيد. بابا حاسس ما كانش فيه داعي ده كله، وكمان ابنه قال له انا بكرهك، وبابا شايف ان هو ما ظلمهوش، بدل النص ساعة عطاله ساعة وساعة ونص وساعتين الا ربع. وبيقول هو كمان عمره ما هيشبع من الجيم. فدي مشكلة بتحصل، ازاي انا احط الحدود لاولادي وازاي اتبعها. من غير كده الحدود هتبقى مبحرجة منهم. طيب ما تخليه ينبسط، مش اهم حاجة عندنا في حياتنا ان الاولاد تنبسط وتلعب وتعمل الحاجة اللي تخليها اكيد في ناس سعيدة. في ناس كتير بتقول كده، بس انا بربي اولادي عشان يعرفوا ايه الحدود اللي حواليهم في المجتمع وازاي يحترموها. لو انا بعلم ابني ازاي يكسر الحدود، ده هيكون اسلوبه في المدرسة، في الشغل، في الحياة، في كل حاجة. هنرجع تاني لفكرة تطور العقل، وان الاطفال الصغيرين بيمروا بمراحل مختلفة للتطور، ولأن كل حاجة أو كل وظيفة مركبة جدا، ففي 3 مراكز ليها علاقة بالموضوع دوت بتغذي بعض، وبتغذي في فكرة إزاي إن أنا أبدأ أعلم أولادي يستعملوا الفرامل أو السرعة بنزين. فالجزء الوعائي أو الواعي أو الإداري في عقلي اللي احنا عارفين إن هو بيقع فوق العينين، يعني تقريبا في المنطقة دي بالظبط. لو العينين هنا فهو الجزء ده بالظبط. وبيبقى فيه دايما اتصال ما بينه وما بين الليمبيك سيستم اللي احنا اتكلمنا عنه اكتر من مرة، اللي بالزبط. ليه علاقة بالمشاعر والدوافع. انا بالزبط. دايما عندي بالزبط. دافع اعمل حاجة. والجزء الثالث اللي بيشترك في الموضوع دوت ليه علاقة بالبرين ستيم او الجذع الدماغي، الجزء البدائي في العقل اللي هو ليه علاقة اكتر بالحاجات اللي هو تقريبا في الحتة دي بالظبط، اللي هو ليه علاقة أكتر بالرغبات البدائية بتاعتنا بالزبط. أنا جعان، أنا عطشان، أنا عايز أنام، أنا تعبان، وكمان الإشارات اللي جاية من جوه جسمي. فالجزئين دول بيساعدوا في التحكم في جزئين كبار جدا من الجهاز العصبي. واحد اسمه الباراسمبثاوي، ده اللي بيشتغل أكتر على إنه يهدي ويبطأ، ولما بنشغل الجزء دوت بيقلل ضربات القلب، بيساعد الجهاز الهضمي، بيبدأ الأمور تبطأ بالنسبة لنا. احنا كده شرحنا الباراسمبثاوي، وبعدين كده السمبثاوي المسؤول عن السرعة، وده لما بيتنشط في جسمنا ضربات قلبنا بتزيد، الطاقة عندنا بتزيد، كمان حتى استكشافنا وحركتنا بتزيد. ده البنزين. الأولاد عند عمر 18 شهر بيبدأ مداركهم توسع، وقدراتهم الحركية كمان بتزيد لأنهم بيقدروا يمشوا ويستكشفوا، وكمان عقلهم بيبقى عنده اندفاعات ونبضات كتيرة جدا علشان تساعدهم إن هم يكونوا معرفتهم بالعالم اللي حواليهم.
فبيبدأ من العمر دوت هو عايز يجري، يمسك حاجة يشدها، يطلع فوق حاجة. قدرته على ان هو يقيم ابعاد المسافات مش موجودة. فده بيخلق كمان فكرة ان انت محتاج تقول له لا على حاجات كتير، توجهه على حاجات كتير. الحقيقة ان احنا كمان بنحط الحدود دي ليهم مش ضدهم. جميل جميل. لان هو كمان محتاج يتعلم ويبدأ ياخد باله ايه النبضات او ايه الاشارات اللي بتيجي من عقلي اللي فعلا اقدر امشي عليها، وايه الحاجات الاشارات اللي بتيجي من عقلي اللي محتاجة اهديها او اوقفها او افرملها. امتى استعمل الفرامل حتى لو انا كنت دايس بنزين او اندفاعي ناحية حاجة، ازاي ارجع منها تاني، وازاي انقل من ده لده بطريقة سلسة من غير ما اخش في غضب وحنق وسخط. اصل الغضب والمزاج للأسف بيغير نظرتنا للحدود. الحدود المفروض تبقى ثابتة بغض النظر عن المزاج. في جزء كبير جدا الاهل بيقولوا ان الاولاد دايما طول ما احنا متفقين معاهم ورغباتهم ملباه الامور ماشيه حلو جميل، لكن اول ما بنقول لا بيبدا فكره الاعتراض، وانا بكرهك، وانا مش عايزه اتكلم معاك، وانا هشتكيك لماما، وبيبدا فكره تحدي الحاجه. لكن الحقيقه ان احنا محتاجين نتقبل ان ده هيحصل لفتره قبل ما الامور تبدا تتحسن. اكيد اكيد. بس كمان اللي انا عايز اتخلص منه ان انا بغير الحدود تبع لمزاجي. ما هي دي فكرة ان ايه الحدود اللي تساعدك على ان انت تكون واضح مع الاولاد. زي فكرة تخيل انك بتتعلم لعبة كل 2-3 قوانينها بتتغير او بتتغير بالمزاج او بتتغير بمزاج الحكم. يعني مثلا حكم ماتش كورة لو بيحكم حسب مزاجه، في يوم جاي يحكم ماتش وهو مبسوط قوي، وفي لعيب دخل لعيب تاني بحركة خشنة، حركة خطرة، بس هو مزاجه مبسوط فعدها. لكن الاسبوع اللي بعده نفس اللعيب مع نفس الحكم، والحكم مزاجه وحش، فيدوبك لمس لعيب تاني راح مطلع له كارت احمر وطرده. شوية وشوية اللعيبة يحسوا مفيش قواعد ومش عارفين يلعبوا والحدود مش واضحة. تخيل بقى انت لو بتتعامل مع طفل اصلا لسه بيستكشف العالم ولسه بيفهم يعني ايه قانون ويعني ايه حدود. فكنا نحط قوانين وحدود للأطفال، احنا بنساعدهم ان هم يفهموا امتى انا امشي مع اندفاعاتي ورغباتي، وامتى انا محتاج اوقفها، لان ده لا ينطبق لا مع مبادئ البيت ولا المجتمع اللي انا عايش فيه. عدم وضوح الحدود تخلي اطفالنا يطلعوا غير واضحين في مشاعرهم، في اخلاقياتهم، في تعاملاتهم، وبعد كده لما يكبروا ويبقوا مراهقين كمان ما يحترموش كلامنا، لان كل كلامنا اصبح مزاجي مش ومتغير. هو كمان ما قدرش يفهم الروتين والهيكل شكله عامل ازاي. دكتورة منى، اتفقنا لازم نحط حدود وما تتغيرش بالمزاج. ازاي اعمل حدود ناجحة لاولادي ليهم مش ضدهم؟ ازاي اعملها؟ احنا هنعمل ملخص في 4 كلمات. اول حرف من كل كلمة بيعمل كلمة 1. اول كلمة ان الحدود دي تكون واضحة. يعني ايه واضحة؟ يعني اقولها بطريقة واضحة. هنرجع لحدوتة نوفل اللي انت قلتها. بابا قال له نص ساعة وخلاص اللعبة هيوقف، وبعد المذاكرة، وبعد كده سابه. بابا قالها بطريقة واضحة بس ما مشيش معاه علشان يتأكد انها وصلت لنوفل. بالظبط. الحاجة التانية او الحرف التاني من كلمة 1 هو حرف الألف، اني اتفق معاه قبلها. وهنرجع تاني لفكرة ان نوفل كان المفروض يبقى جزء من الاتفاق ده. ففي لحظة هدوء مش في لحظة خلاف، نوفل تفتكر انت محتاج تلعب على الايباد وقت قد ايه؟ 4 ساعات. طبعا حبيبي انا نفسي اديلك الوقت كله تلعب على الايباد، بس الحقيقة ان الاولوية المذاكرة وخصوصا في ايام الاسبوع. فانا رأيي ان انت هتلعب نص ساعة بعد اما تخلص مذاكرتك. اتفقنا؟ لازم نوصل يعني نوفل مش هيتفق بسهولة، وده اللي انا متأكدة منه. بس كمان لازم يكون انا متأكدة ان انا اتأكد قبل ما اقفل القعدة دي ان نوفل فهم
ايه المطلوب منه ويرجع يدهولي تاني. بالزبط. لو انا حاسه ان ابني تركيزه قليل او بينسى التعليمات او كان متشتت في الوقت دوت عشان اخته بتناديه او عايزاه يلعب معاها، اقول نوفل احنا اتفقنا على ايه يا حبيبي، هرجع تاني اخليه يعيد لي الاتفاق. الحرف الثالث من 1 هو حرف الح. حازم. وبابا نوفل ما كانش حازم. بابا نوفل ما كانش حازم. بابا نوفل لانه كمان كان مشغول وعقله في اماكن تانية، ما تبعش الحاجة اللي هو طلبها. فالنص ساعة بقت ساعة الا ربع، بقت ساعة، بقت ساعة وربع، بقت ساعة ونص. والمشكلة ان ده لما بيحصل بيلغي كمان الشرط الرابع اللي هو حرف الدال دائم. بالظبط. لان طالما انا النهارده قعدت، نوفل هيتخيل طالما بابا انشغل وسابني والحدود ما اتطبقتش النهارده، بكره برضو ممكن اكسرها، بعده ممكن اكسرها. ما بقالهاش قيمه. بقت فكره الحدود ضاعت. ما بقالهاش اي قيمه. هدف نوفل ازاي يمط الحدود. فلازم بابا وماما لما يقرروا ان احنا هنقعد نتفق على حاجه تبقى واضحه، اتفقنا عليها، حزمه. انا نفسي كشخص كبير او اب او ام هقدر فعلا اتابع واطبق. بالظبط. لو انا مشغول وقاعد على الايباد او اللابتوب بتاعي بخلص شغلي، يبقى ابني قدامي وانا فعلا شايف هو بيعمل ايه، وحتى احط ساعه، احط ستوب ووتش عشان هو نفسه يشوف ان الساعه موجوده. بالزبط. والاولاد الاصغر شويه اللي هو خلاص 5 minutes انا هقفل التلفزيون، فكره الساعه الرمل جميل. بتخليهم يفهموا، وفي 5 دقايق وفي 10 دقايق وفي 3 دقايق. انت فكرتيني بحاجه مهمه اللي برضو بابا نوفل ما عملهوش، ان انا لازم ادي اولادي 5 دقايق تحذير قبل النهايه. 5 minutes warning. الاتفاق كان واضح. 5 minutes warning ده لو انا مثلا قبل البيد تايم انا محتاجه ان هو اقول له فاضل 5 minutes والساعه تبقى 8 وده البيد تايم بتاعك، هنقفل التلفزيون. فده بيفكروا وبيفكرني انا كمان. المشكله لما بحط حدود لاولادي، انا بحط نفسي حدود لنفسي. اكيد. لما قلت فاضل نص ساعه، ده حد اتحط لاولادي، بس اتحط ليا برضو ان انا اخلي بالي ان في نص ساعه. ما انت كمان لازم تعمل حسابك في موضوع حازم ودائم. بالظبط. ان انت كمان بتلزم نفسك ان انا هتابع الحدود ديت لحد لما بالزبط. نوفل يلتزم فيها ويتعود عليها بالزبط. وتبقى خلاص جزء من روتين حياته. وساعتها نوفل هيفهم ان دلوقتي انا بسمع كلام بابا عشان ده قانون البيت، انا بحترم ميعاد النوم علشان ده قانون البيت. بعد شويه هنحترم كلام المدرسين لان ده جهه سلطه. بعد شويه هنحترم الشرطه وقوانين المرور علشان برضو ده جهه سلطه. وهي دي ميزه ان انا احط حدود لاولادي ليهم مش ضدهم. دي علامه حب واحترام ليهم. لكن في مشكله، كل الاهالي حوالين نفس الكلام. اول ما تحطي حدود يبداوا الاولاد يعملوا ايه؟ دي بوش باك، دي يحاولوا ان هم يزقوا الحدود، يتحدوها. بص، في اي behavioral تكنيك او اي تدخل سلوكي بنحاول نعمله، احنا بنبقى عارفين ان الكيرف بتاع البيهيفير او المنحنى بتاع السلوك السيء بيزيد، لان دايما بيبقى فيه ريزيستنس ودايما بيبقى فيه مقاومه ان انا عايز اعمل الحاجه اللي متعود عليها قبل ما بيبدا يتحسن. بالظبط. وبيتحسن فتره وبعد كده بتبدا تلاقي في برضو حاجات بسيطة بتبدأ تظهر من وقت للتاني. مش معناه ان التدخل السلوكي منفعش، معناه ان هم أطفال بيجربوا، عندهم فضول، تعبان، عطشان، جعان. فدي أول حاجة، أول نقطة. لما الأطفال يحاولوا يبوش باك أو يتحدوا الحدود، بدل ما أعتبر إنها قلة أدب أو إن هم بيتحدوا السلطة بتاعتي، أفكر في البدايات. هل اللي هي قلناها قبل كده هولت، اللي هي ابني جعان hungry، أو حاجة مضايقاه annoyed، أو lonely حاسس إنه بوحدة، أو tired تعبان محتاج ينام. فدي أول حاجة أشوف البيسكس. تاني حاجة أثبت الحدود. خلص الجيم ده، لا إحنا قلنا يا حبيبي وقتك خلص، نص ساعة، إحنا قلنا خلاص الوقت خلص، طب بس اللعبة دي وخلاص. أنا نفسي تلعب 15 ساعة بس القانون بيقول بالظبط خلاص الوقت خلص. فأقول له أنا نفسي تقعد تلعب أكتر، بس إحنا اتفقنا. ثالث نقطة إن أنا آخد جانب المشاعر، ما أقولش لابني أنا قلت كده وكلامي لازم أقول له هيحصل ولازم هو اللي يمشي. أقول له أنا حاسس بيك،
انا عارف انك تسيب الجيم صعب قوي، انا عارف انك نفسك تقعد تكمل، انا عارف انك دلوقتي زعلان ان الجيم خلص، بس احنا اتفقنا ولازم نمشي بالطريقه ديت. فان انا بشوف البيزكس، ان انا بثبت الحدود، ان انا اخد المشاعر اتجاه المشاعر واشرحها لابني، وان انا زي ما انت قلتي في الدال دائم كل مره اعمل نفس الحكايه لغايه لما ابني يتعود عليها. لو انا اتبعت كده الحدود بتبقى ثابته، وابني بيتعلم ازاي يحترم الحدود، وانا ما بوصلش مع ابني لموضوع الخناقه وانا بكرهك. ايه رايك في حكايه ان نوفل نهى اللعبه ان قال لباباه انا بكرهك؟ تفتكري نتعامل معاها ازاي؟ هرجع لفكره ان احنا طيب واضح ان الموقف ده عصبك قوي يا نوفل، وهنتكلم المره الجايه على فكره لما بنحط حدود ده بيخلق شروخ في العلاقات. بالظبط. فازاي نبدا نساعد على تصليح الشروخ ديت مع الوقت، وهنتكلم اكتر عن ده. احنا النهارده اتكلمنا في حدود بالمعقول عن ازاي نحط حدود واهميه الحدود للاطفال، فان هم يفهموا امتى يوقفوا وامتى يمشوا ورا رغباتهم ويستكشفوا العالم اكتر. حدود بالمعقول هي ملخص كلمه واحد واضحه اتفقنا عليها، حازمه ودايمه. احنا كمان محتاجين نلتزم بالحدود دي زي ما بنحطها لأطفالنا. المرة الجاية هنتكلم على الشروخ والتصليحات اللي بتحصل بسبب الحدود ديت. نشوفكم الأسبوع الجاي. أولادنا لسه بيتعلموا إزاي ينظموا رغباتهم وردود أفعالهم. عقل الأطفال بيكون ناشط جدا وبيتفاعل بسرعة مع المحفزات، في حين ان جهاز الفرامل الموجود في البري فرونتال كورتكس لسه تحت الانشاء. علشان كده محتاجين نصبر على نمو اولادنا واستخدم وضع الحدود. أنا بحط الحدود معاهم مش ضدهم، لأن أنا بحبهم وبحترمهم. استراتيجية النهاردة بنلخصها لكم في كلمة واحد. حرف الواو واضح، أوضح إيه السلوك المقبول وإيه السلوك اللي مش مقبول. حرف الألف أتفق معاهم قبل الحدث على العواقب، بلاش مفاجآت. حرف الحاء أكون حازم بدون عنف وباحترام. حرف الدال دائم، يعني كل مرة ليا نفس رد الفعل بدون تذبذب أو أي تغيير.